أسرار نجاح نجوم التسويق عبر الإنترنت. اسم المؤلف ميتش ميرسن، بصوت رفاه جواد. في عام 2005 ظهر الإنترنت كوجه جديد في عالم المال والأعمال، غير أنه بقي غير واضح الملامح للكثير من الرياديين. وبعد 5 سنوات حصل الانفجار المعرفي، مما استدعى ضرورة تغيير الاستراتيجيات وأساليب التسويق. في هذا الكتاب ستجد آراء العديد من خبراء التقنية الذين أسسوا بيئة أكثر جاذبية للتسويق عبر الإنترنت، على نحو جعل وسائل التواصل تلعب دورا أساسيا في إحداث هذه النقلة النوعية، كما أنها ساهمت في إعادة تعريف العلاقات بين البشر. والبعض قد يجد صعوبة في اللحاق بالتغيرات المستمرة والتحديثات التي تطرحها شركات التواصل، لذا ستتمكن من خلال قراءتك لهذه السطور من مواكبة هذه التغيرات بأبسط صورة ممكنة. بناء منصة رقمية قبل القيام بالتسويق. يتوجب عليك في البداية أن تدرك أن المحتوى عمل إبداعي يتضمن الكلمات والأصوات والصور. أما ما يحصل في وسائل التسويق التقليدية فهو محاولة إقناع الناس بشراء ما لا يريدون. وهنا لا نتحدث عن أخلاقيات التسويق، وإنما عن الوسائل المتبعة. فلو نظرت إلى العلامات التجارية الكبرى ستلاحظ أنها ارتبطت بأذهان الناس، مما أعطاها ثقة الآخرين. هنا يكمن الفرق بين وسائل التسويق التقليدي الذي يبني شهرته على الإشاعة وأحيانا على الفضائح غير الأخلاقية، وبين الإعلام الجديد الذي تحكمه القواعد. عليك أن تبني منصتك الإعلامية على المعلومات الموثوقة ذات القيمة، وذلك بأن تفهم مشاكل المستهلكين الحقيقية، في حين يلجأ الآخرون إلى الكذب عليك وعدم التحلي بالدقة والمصداقية. بحسب الدراسات فإن الناس يحكمون على بعضهم بناء على الكفاءة والحماس، أما الكفاءة فتظهر من خلال الخبرة والمصداقية والثقة المكتسبة، بينما الحماس يتعلق بمساعدة الآخر والصراحة وتفهم من يحاورك والخوف على مصالح الآخرين. بهذه الأمور عليك أن تؤسس منصتك الإعلامية وتبني سمعتك وترسم علاقتك مع الزبائن. ارسم استراتيجية خاصة بوسائل التواصل. كثير من رجال الأعمال يلجؤون لمواقع التواصل الاجتماعي لجذب الناس وبناء علاقات طيبة معهم، وذلك ببساطة عائد لدراسة أشارت أن 73% من مستخدمي الإنترنت هم الذين يستخدمون مواقع التواصل الاجتماعي، أي أن 7 من أصل كل 10 ممن تستهدف الوصول إليهم نشيطون على مواقع التواصل الاجتماعي. ولكن ما هي الاستراتيجية التي ستخلقها لك مواقع التواصل لتحقيق أهدافك؟ حيث أن غياب الاستراتيجية يعرضك لإضاعة الكثير من الوقت والمال. لذلك من المهم جدا مراعاة الميزانية، بالإضافة إلى أهمية أن يكون لديك خلفية عما تريد وإلى أين ستصل. كما إن العامل الفعال لبناء استراتيجية خاصة بك يكمن بالفهم العميق لعقلية الزبون ومعرفة استراتيجية المنافسين لك والسير على نهج أفضل. يعتبر موقع فيسبوك أكبر شبكة تواصل بين الناس، غير أن كثيرا من أصحاب الأعمال لا يستفيدون من جميع الإمكانات التي يوفرها الموقع. كذلك لا شك في أن سياسة الموقع أصبحت تتجه أكثر نحو جعل خدماته مدفوعة، لكن رغم هذا يبقى الفيسبوك المكان الذي تحتاجه لاستثمار نقودك للحصول على نتائج أفضل. لذا عند استخدامك له اعمل على إبراز علامتك التجارية بشكل مميز. بإمكانك البدء بصورة غلاف صفحتك، فهي أول ما يلفت انتباه المتلقي. كما عليك المداومة على النشر باستمرار وفي وقت محدد، فضلا عن أن التواصل مع صفحات تحظى بانتشار واسع سيجعلك تكسب متابعين جددا، عدا عن استخدام الإعلانات المدفوعة، والذي سيؤدي لانتشار علامتك التجارية على الموقع بشكل أوسع. من ناحية أخرى لا شك أن تقييم نجاح الصفحة يعود للتفاعل والتعليقات من قبل زوار الصفحة، ولكن عليك إجراء تقييم للمنشورات التي تحظى بتفاعل أكثر من غيرها ومحاولة الحصول على الصيغة الأكثر قبولا لديهم. وينبغي دوما أن تنوع في محتوى الصفحة وأن لا يقتصر النشر على اختصاص عملك، لذا عليك الاستعانة بالاقتباسات الجميلة والمرحة في بعض الأحيان. كيفية إنشاء محتوى مرئي واستخدام الفيديو لتحقيق ربح أكبر. منذ منتصف التسعينيات انتقلنا من مرحلة التواصل بالكلمات إلى التحدث عن طريق الصورة، انتقلنا من حالة السكون إلى الحركة. تعزز ذلك بظهور مواقع التواصل الاجتماعي التي أصبحت تنقل المعلومات بشكل مرئي أكثر متعة وجاذبية، حتى وصلنا لمرحلة التواصل بالصور فقط من غير قول كلمة واحدة كموقع إنستغرام. هنا أثبتت الصورة أنها تغني عن 1000 كلمة. لذلك فإن صانع المحتوى أو أصحاب العلامات التجارية
عليهم استخدام المحتوى المرئي من صور وفيديوهات بشكل متواصل. لكن هنا يظهر السؤال: كيف للصورة أن تكون مختلفة؟ حتى تصل الصورة لمرحلة جذب الانتباه، عليها أن تحقق الأصالة وتبتعد عن التقليد وتضيف الاقتباسات لها. كما يجب المحافظة على استمرارية ظهور الصورة، وكذلك أن تضيف الصورة شيئا لخبرة الناس من خلال الرسالة التي تحملها. من ناحية أخرى، قريبا سيكون 90% من محتوى الويب عبارة عن فيديو، حيث سيصبح الطريقة التي نشارك فيها المحتوى ونتفاعل مع بعضنا من خلالها. والأهم أنه سيكون وسيلة التسويق والبيع، وبالتالي سيغدو الفيديو أداتك الأكثر فعالية لإيصال رسالتك وجذب الزبائن وكسب مزيد من المال. كما أن امتلاك الأداة وحدها لا يكفي، بل يتوجب عليك إتقان استخدامها. وبالنسبة للتسويق عبر الفيديو، فإنك لن تحتاج أكثر من كاميرا هاتفك الذكي، والمحتوى الجذاب سيأتي بمجرد امتلاكك استراتيجية عمل قوية. هذه الاستراتيجية تتلخص بوضع رسالة أو هدف واضح لك، ثم تحديد نوع وأسلوب الفيديو، ومن ثم تحديد أماكن وكيفية القيام بتوزيع ونشر الفيديو. بعد تحديد أهدافك، سيحين وقت مواجهة الكاميرا. هنا تحديدا عليك التحلي بالشجاعة والتغلب على فوبيا الظهور أمام الكاميرا. إن التغلب على هذا الأمر يأتي من خلال التدريب والتعليم المستمر، بالإضافة إلى أهمية الابتعاد عن الأساليب التقليدية في جذب المشاهدات، والتركيز على جذب الجمهور من خلال المحتوى الرائع. قوائم المراسلة وجذب الآخرين إليها. هناك خطأ شائع ستجده عند المسوقين الجدد عبر الإنترنت يكلفهم الكثير من الميزات، وهو عدم إنشاء قائمة مراسلة إلكترونية مع زبائنهم، مثل السماح بحرية الوصول لصفحتك الخاصة. كما عليك استخدام مزود خدمة رسائل جيد مثل Aweber ليتيح لك فوائد عديدة، مثل سهولة نقل قائمة المراسلة من منصة لأخرى. تكمن أهمية وجود قائمة المراسلة بأنها مستخدمة من قبل الكثير من الأشخاص، حيث إن التواصل مع الناس بالمراسلة الخاصة أمر ضروري ونابع من تقدير الخصوصية عند البعض. كما سيكون لك حرية التواصل مع الزبائن تحت مظلة علامتك التجارية، مما سيولد علاقة ودية بينك وبينهم، إضافة إلى إعطاء قيمة اعتبارية للعلامة التجارية الخاصة بك. من الأمور الجوهرية أن يكون ما ترسله ذا قيمة حقيقية، ويتم ذلك من خلال عنوان واضح، بالإضافة إلى أن المحتوى يجب أن يكون سلسا وبسيطا في لغته. وبالتأكيد فإن أكبر تحد قد تواجهه هو جعل المتلقي يرغب في قراءة رسالتك، لذلك عليك أن تعمل على جعلها قصيرة قدر المستطاع. كما لا تنسى الترويج لقائمة المراسلة خاصتك بالإعلانات المدفوعة. التسويق عبر الهواتف الذكية. تقوم فكرة التسويق عبر الهاتف على أن المستهلكين يستخدمون أدوات مختلفة لإيجاد ما يحتاجونه بشكل أسرع وأسهل. فخيار استخدام الهاتف في عملية التسويق لم يعد اختياريا، وإنما ضرورة، حيث إن استخدام الهاتف لتصفح موقعك الخاص سيتيح لك معرفة عدد الزوار ونسبة من يستخدمون أدواته. من المهم جدا أن تجعل موقعك على الهاتف سهل الاستخدام وذا تصميم جذاب. كذلك من الجيد أن تعطي زائري الموقع فرصة اختيار الصيغة التي تناسبهم، ويفضل أن تجعلها صيغة تناسب أجهزتهم. كما عليك أن تجعل صيغة الموقع الخاصة بالهاتف ذات عرض لطيف وجذاب، خاصة وأن الأدوات التي تحتاجها للحصول على موقع جذاب متوفرة ومتاحة، وتكمن مهمتك فقط في جعل المحتوى جذابا أيضا. من ميزات الهواتف القيام بعملية البحث، وبالتالي فإنه من المهم استثمار ذلك في التسويق لعملك. في حال كان عملك محليا يتركز في منطقة جغرافية محددة، ينبغي أن تحدد العنوان بدقة وتضيف الصور والهاتف ومواعيد العمل. أمر آخر يتيحه لك الهاتف هو خدمة الرسائل القصيرة SMS، فهي طريقة فعالة للتسويق عبر الهاتف، مع ضرورة التأكد من استخدام الكلمات الودودة، وأن تكون رسالتك قصيرة قدر الإمكان. كيف تجعل الناس ينتظرون عرضك القادم؟ في البداية عليك أن تقوم باختبار المستمعين والقارئين لإعلانك. فمثلا عليك إرسال خبر عبر الصحف الأسبوعية يفيد بأن المنتج سيطرح في الأسواق قريبا. كما يجب عرض اسم المنتج على وسائل التواصل مع إرفاق وصف مختصر عنه. ثم راقب التعليقات وانظر إذا ما كان هناك شغف من الناس لامتلاك المنتج، وفي حال وجدت ردة فعل سلبية فلا بأس من تأخير طرحه قليلا والاستثمار أكثر في الترويج له. لكن كيف تبني ثقتك مع الناس؟ الإجابة تكمن بالتواصل المستمر معهم وبصورة منتظمة.
بالنسبة لمعظم الناس، فإن من يقومون بالتسويق أشخاص يريدون أموالهم، ولذلك فالتواصل معهم والتقرب منهم سيجعلهم واثقين بك ويشترون منك. بالتأكيد الأمر يحتاج إلى وقت وجهد وصبر، ولكن النتائج ستكون مذهلة. وفي حال أردت أن يتبعك الآخرون وينتظرون عروضك القادمة التي ستقودك لتحقيق الأرباح، عليك مراعاة حجم المحتوى بحيث يكون أقصر ما يمكن، ولا تقم ببيع منتج ولكن قم ببيع نتيجة، وذلك بأن تروج لحلول مشاكل الناس التي يواجهونها وكيف ستصبح حياتهم أفضل، كما ينصح بعمل خصومات مقابل اقتناء المنتج بشكل أكبر. اقتباس: في باب تبسيط التسويق عبر الفيسبوك، قال المؤلف: تحدث بعض الناس عن مقاييس معينة مثل الوقت المثالي لمنشور ما وطوله المثالي والطريقة المثلى لنشر الرابط، ولكن لا يهم أي من ذلك بقدر ما يهم نشر محتوى يهتم به الجمهور حقا. الخاتمة: إن الطريق نحو النجاح عبر الإنترنت يتطلب التركيز وترتيب الأولويات ثم القيام بالفعل. قم بخطوة خلال لحظة. قد يبدو الأمر بسيطا لكنه بالتأكيد ليس سهلا. أنت تحتاج إلى الشغف والطاقة، حينها ستصبح أكثر تنظيما وتعد استراتيجية جيدة. قم بالتركيز على أفكارك الإيجابية وأبعد عنك أفكارك السلبية. عليك أن تصغي جيدا إلى الأشخاص وتستمع إلى آرائهم، فانظر إلى ما يواجهونه من مشاكل ومن ثم قم بتسويق منتجك. إذا التزمت بهذه النصائح واتبعت الخطوات التي يحتويها هذا الكتاب، فمن المؤكد أنك ستصل إلى أهدافك وتصنع الحياة التي تستحقها. وأخيرا، قم ببناء رابط إنساني يجمعك بالآخرين، واستخدم مشاعرك واستمر بالتواصل معهم بانتظام واهتم بآرائهم. فقط طبق ما سبق على أفضل وجه.